رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون. رأيته هناك، الكهف هناك. تعالوا جميعا، تحركوا بهذا الاتجاه. هل هم في الكهف؟ لا أدري. لقد انتهى كل شيء، إنكم محاصرون. اخرجوا، لا مناص لكم من الخروج. اخرجوا، لا سبيل للفرار. لا أمل لديكم، اخرجوا. أنت وأنت ادخلوا، احذروا. ماذا رأيت أيها الجندي؟ اهدأ. رأيتهم مضطجعين. قل بهدوء ماذا رأيت؟ وأعينهم مفتوحة. هذا حدث أيها الجندي؟ إنهم قل بهدوء ماذا رأيت؟ إنهم أموات. كلا إنهم أحياء. تحسب نفسك جنديا شجاعا أيها الأحمق؟ الهاربون هنا. يا صاحب الفخامة، لقد عثروا على الهاربين وهم الآن محاصرون داخل الكهف. اتبعوني أيها الجند. دعوني وشاني. اتركوني. لقد كان منظرا مخيفا. اتركوني. منظر مخيف. ما هذه الأراجيف التي تتصنعونها أيها البلهاء؟ أنتم جنود أم مهرجون؟ لم لا تستطيعون الاقتراب منهم؟ ما معنى هذا؟ قولوا لي ما معنى هذا؟ ماذا يقول هؤلاء يا جوليوس؟ أتسخرون مني يا جبناء؟ صدقني يا صاحب الفخامة، يمكنك أن ترى ذلك بنفسك. كان مرعبا. لم يتمكن أشجع الجنود من الاقتراب منهم، ولم يستطيعوا الاقتراب منهم أبدا. ليس من الواضح أنهم أحياء أم أموات، بشر أم آلهة.
نور شديد ينبعث من أعينهم. منظرهم مرعب جدا، مرعب جدا يا صاحب الفخامة، مرعب جدا. اخرس أيها الجبان. كفى يا ماتيوس، كفى. لو أراد صاحب الفخامة أن يتفضل ويدخل الكهف بنفسه ليرى ذلك المنظر يا مولاي. كأنهم ليسوا بشرا يا صاحب الفخامة، ليسوا بشرا. أظن لو دخل الكهف جنود آخرون سيجعلون من هؤلاء آلهة. ما هذه الأوهام جوليوس؟ نعم يا صاحب الفخامة. تعال معي. لو بقي واحد من هؤلاء فقط على قيد الحياة لن أغادر هذا المكان أبدا يا جوليوس. لنذهب. اهدئي يا سيدتي، اهدئي يا سيدتي، لا تقلقي، لا تجزعي، هدئي من روعك يا سيدتي. إلهي كن في عونهم. إن ديوكليتيانوس ليس كالباقين، سيعتقلهم بالتأكيد. كل شيء هو بيد الله. لو وقعوا بيد ديوكليتيانوس وجوليوس فإنهما لن يرحموا. لا تقلقي يا سيدتي، فبما أن ماتيوس وكلوديوس لن يتمكنا فإن دقيانوس أيضا لن يتمكن. اصبري لنرى ماذا سيحدث. لندخل يا جوليوس. هيا. إنه كلب. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. نساتهم دقيسهم من كل وعينتهم بمخفة تبرابيرهم الكا تحاسبوا نابشنخ يمانم تسقامن نقاماتنا كلبهم كأخلت تغلاصمو عبدرقو خيت زرقيو نعاتهم انت تريد تطويغا ما دمك فرحية متحملة. ماذا حدث يا صاحب الفخامة؟ ماذا حدث؟ قل شيئا يا صاحب الفخامة، كأنهم سحروا. إنني أخاطبكم، ماذا رأيتم داخل الكهف؟ تكلم يا صاحب الفخامة، ماذا فعلوا بكم؟ أسحروكم؟ هناك سدوا مدخل هذا الكهف، سدوا مدخل هذا الكهف. سنفعل ذلك بالتأكيد يا مولاي. ليدفنوا أحياء. سدوا مدخل هذا الكهف، سدوا مدخل هذا الكهف ليدفنوا أحياء. لا تفعل ذلك يا أبي، لا تفعل ذلك. أرجوك يا أبي، أرجوك يا أبي، أرجوك ارحمني.
اذهبي من هنا يا هيلين، اذهبي من هنا. أرجوك اعفو عنهم، اعفو عنهم، أرجوك يا أبي. قلت اذهبي من هنا يا هيلين. اعفو عنهم. أرجوك يا صاحب الفخامة، ليس لدينا أحد سواهم. إن أصررتم على ذلك أكثر سأدفنكم أحياء مع أولئك الخونة. أبعدوهم عني. اذهبوا من هنا، اذهبوا. هيا ادخلنا نحن أيضا معهم. لا أريد الحياة. خذوهم من هنا. لا أريد الحياة، لا أريد الحياة، لا أريد الحياة، لا أريد الحياة، لا أريد الحياة. لا أستطيع العيش من بعده. يا ماتيوس. نعم يا مولاي. حاصروا هذا الجبل بعدد من الجند ولمدة 3 أشهر حتى لا يأتي أحد لإنقاذهما، فهمت؟ سمعا يا مولاي. بروتوس. نعم يا صاحب الفخامة. أصدر أوامرك بإعداد لوح تحفر عليه قصة هؤلاء الخونة وضعوه على الكاف ليكون عبرة للآخرين، أفهمت؟ أمرك يا صاحب الفخامة. جوليوس. نعم يا صاحب الفخامة. ابعث رسولا إلى الإمبراطور ليبين له نهاية هؤلاء الخونة، أفهمت؟ سمعا وطاعة. لنعد. لقد كان مشهدا مرعبا. لا أستطيع البقاء. دعي يا سيدتي. اللعنة على دقيانوس، اللعنة على الإمبراطور، اللعنة.